اللي بصحراء تايه والطريق بعيد، هم عنده عقل لو شمر بيده الجود؟ اللي بصحراء تايه والطريق بعيد، هم عنده عقل لو شمر بيده الجود؟ ها مسعود ظل قمز عمر ما توصل العنقود. ها مسعود لا ناطر زرع لا ساقي لا تعبان، وضعف حصتك ضعف وتحاسب الحاصود. حصته 17 ومأمن وشبعان، تشوف ابن الجنوب ومفرهد ومقرود. ها مسعود تقل البيش مرقة تزحف البغداد، ما زحفت امس قل بزمن عبود. خادم تقل البيش مرقة تزحف البغداد، ما زحفت امس قل بزمن عبود. ودمع ام امس والضيم والعشناه وشيلتها ولبنها وحيلها المهدود، ولا خوصه بسعب هز الحكي تحكيه جزا ولا وعبر ما هز له ورقه بعود. يقول البيش مرقه تزحف البغداد، نايم للظهر ويهدد الشادود، عايش على نفط البصره ويهدد. يقول البيش مرقه تزحف البغداد، نايم للظهر ويهدد الشادود. القضى عمره تعب برض الحرام ينام، السلك شاق غطاه وعلى الارض ممدود. ايش يعني للورد فواح مو فواح، قضى عمره حروب وخانق البارود. ها مسعود ها مسعور انبش هالسوالف واطلع الميتين، اخليها بتبنها وتستجن وتهود. اذا احصر صورك منها دم يطيح، انت وقاتل بذيك الليالي السود. اذا اعصر صورك منها دم يطيح، انت وقاتل بذيك الليالي السود. واذا الاقليم همك والوطن للجير، يا درب اللي يظن نلقاه ما مسدود. غيروا للعلم شلنا لك النجمات، نشيل اسم الجلاله الخالق المعبود، وبمكان اسم الجلاله نخط لبن اربيل. غيروا للعلم شلنا لك النجمات، نشيل اسم الجلاله الخالق المعبود، وبمكان اسم الجلاله نخط لبن اربيل. اخذ كل شي تريده، ثورة 20 جدك قادها وشعلان ما موجود. دخت بيك وعلي داخت الريشة بريح، لو سياسيين على قلوبنا كان ما دخنا بيهم. دخت بيك وعلي داخت الريشة بريح، انت وياي ضدي تحاجز الهادود. شتريد النخل ينزل على الصعود، وطن شفته جريح وصار لك فرهود. دبل جمع حطب ابقى جمع حطب ما يحترق والله، ابراهيم الوطن يا نار يا نمرود. انت وياي ضدي تحاجز الهادود، شتريد النخل ينزل على الصاعود، وطن شفته جريح وصار لك فرهود. دظل جمع حطب ابقى جمع حطب ما يحترق والله، ابراهيم الوطن يا نار يا نمرود. والى الشيوخ، بعض الشيوخ وليست العملية مطلقة، بعد الدم اللي اعطيناه ورجعنا الموصل وراها بيومين، الله أكبر، هل جزاء الإحسان؟ يومين يطالبون الإقليم أنهم ما يردون لا الحشد ولا يعترفون بالعراق ويردون ينضمون للإقليم، للجير أنتم والإقليم. فإلهم أقول له رحت للموت موت، رحت للموت موت ورجعتها بدم، وقلت لك هاك قاعك واخذ لا تهتم. حالات السيف من ينسل يرد حقوق، مو يطعن غدر بظهور ولد العم. رحت للموت موت ورجعتها بدم، وقلت لك هاك قاعك واخذ لا تهتم. حالات السيف من ينسل يرد حقوق، مو يطعن غدر بظهور ولد العم. مو ايده بسفرته وعين للعدوان، وعلى غدر الاخو حزامين يتحزم. مو تطلع شمس وياي بس بالليل يذب وجه الصبح وبعار يتلثم. مو تطلع شمس وياي بس بالليل يذب وجه الصبح وبعار يتلثم. قابيل وخلص وتريد هم هابيل، قابيل وخلص وتريد هم هابيل. ترهم بس غدر وحزام ما ترهم. قلت لك يا جرف حذرتك من الريح، يرد للماي روجه وانت تتثلم. اليذب جربة ضميره على السراب ويموت، الندم جمره بقطن ما شوف تتندم. اللي براسه الشمر ما يشوف قلب حسين، اللي براسه الشمر ما يشوف قلب حسين. ينسى خاطره من اطفال تتيتم. وكفينا العتب لوحه ورقمنا الباب، لوحه وانت تنشدع خلي الجرح يلتم. لجلك طيحت حدر الفراش هواي، ظل سوالفك بتراب ما تنطم. وحق هو علي، وحق هو علي النوب اذا تنعاد ارهم بس جرح ما اصير لك مرهم.